السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وليدات، مرحبا بكم في حلقه جديده من حلقات درس الاشتقاق. يعني هذه الحلقه هذه حلقه مهمه بزاف اللي كتعطى في الامتحانات الوطنيه وكذلك في الفروض. هي في الامتحان الوطني وارده بشكل كبير. ملي كنتكلم على هذه الحلقه هذه او العنوان ديالها كيف ما كتشوفوا رايا التاويلات الهندسيه او بيان لا ريبريزونطاسيون جيومتريك في لو كور ديال لا ديريفابيليتي او بيان افيك لا ديريفابيليتي. دائما ان مساله الاشتقاق دائما دير في دماغك هذه النقطه هذه، عقل عليها الله يرضي عليك، ان قابليه الاشتقاق وبيان سكون ابيل لا ديريفابيليتي راه جوج ديال الحوايج ما يمكنش تفارقهم. قابليه الاشتقاق والتاويل الهندسي، يعني فيما ملي كنقول لك هذه الكلمه هذه دير في دماغك انك فيما غادي تدرس قابليه الاشتقاق، فيما غاتيتيدي لا ديريفابيليتي، عرف راسك انك من وراها مباشره غادي يكون عندك تاويل هندسي. بمعنى ان هذيك النتيجه اللي غتخرج انت درستي الاشتقاق، انت درستي قابليه الاشتقاق، يعني حسبتي هذيك الليميت اللي قلنا ديال اف دو اكس ناقص اف ديال ا على اكس ناقص ا، حسبتيها سواء كانت ا غوش او بيان ا دغوات. دير في بالك انك عندك تاويل هندسي، يعني على حساب النتيجه اللي غتخرج ليا، خرجت عدد خرجت لانفيني كيف ما كان الحال غيكون عندك تاويل هندسي. لان السؤال اللي كيتطرح مزيان في الامتحان الوطني، شوف معايا مزيان، كيقول لك ادرس قابليه الاشتقاق ثم اعطي تأويلا هندسيا للنتيجة المحصل عليه. للنتيجة étudier la dérivabilité puis donner une interprétation géométrique du résultat. يعني ادرس قابلية الاشتقاق، هما جوج ديال الاسئله توأم ما كيتفارقوش. اعطي ادرس قابليه الاشتقاق ثم ضروري هذه المساله هذه، يعني كاينه علاقه ما بين قابليه الاشتقاق وما بين ما بين التاويلات الهندسيه. لان الهدف ديالنا الكبير اشنو هو نهار الامتحان الوطني؟ انك اخويا ترسم لنا منحنى، ترسم لنا منحنى صحيح. وبالتالي علاش كنديروا قابليه الاشتقاق؟ كندرسوا قابليه الاشتقاق باش كنستنتجوا واحد المساله اللي عندها علاقه بالمنحنى. كتدرس قابليه الاشتقاق باش تستنتج واحد النقطه اساسيه او لا واحد المعطى مهم او لا واحد المساله اللي مهمه باش انا نرسم واحد المنحنى اللي هو صحيح. وبالتالي قبل ما نذكر المساله المهمه غادي نحاول ان نعطي واحد الخاصيه اللي كاينه في لا ليتيراتور، يعني في لي بوكان، يعني في الكتوبه ديال الرياضيات كاينه هذه خاصيه بروبريتي كاينه. اشنو كتقول الخاصيه؟ اون دي كو لا فونكسيون اي ديريفابل. اسمع معايا مزيان، الخاصيه تقول لان هي اللي غتوضح لنا مساله التاويلات الهندسيه. on dit que la fonction f est dérivable si et seulement si elle existe. الخاصيه كتقول on dit que la fonction f est dérivable en un point A si et seulement si elle existe une application affine tangente à l'application f le point A. بصيغه اخرى بالعربيه باش نفهموا مزيان، نقول ان واحد داله f قابل للاشتقاق، انت فين ملي كتقول لي انت راه هاد الداله هذه راها قابله للاشتقاق في النقطه ا، انا شنو كنفهم جوج ديال الحوايج. راها قابله للاشتقاق في النقطه ا، من غير هاد الشيء راه توجد كاينه واحد الداله خطيه اللي مماثله للمنحنى ديالك في هذيك النقطه ا. يعني ان داله قابله للاشتقاق في النقطه ا، دير في دماغك راه كاين واحد المماس او كاينه واحد الداله اللي هي خطيه مالها مماثله للمنحنى، المنحنى ديال الداله اف مماثله ليه فين؟ مماثله ليه في هذيك النقطه اللي قابله للاشتقاق فيها. يعني كاينه علاقه مهمه بزاف ما بين قابليه الاشتقاق وما بين التاويل الهندسي. ودير في دماغك واحد المساله، ان التاويل الهندسي هما المماسات، يعني هذاك الشيء اللي غتستنتج لنا المماسات. يعني قابليه الاشتقاق اشنو كيعطينا؟ كتعطينا ان الداله اف قابله للاشتقاق او لا غير قابله للاشتقاق، وفي نفس الوقت كتعطينا تاويل هندسي، وهذا التاويل الهندسي هما عباره عن مماسات. يعني كل النتيجه غنستنتجوا بها مماس مزيانه، يعني لي طونجونت. يعني هذه مساله مهمه بزاف، وتفهم معايا مزيان. كنستنتجوا على حساب طبيعه او كنستنتجوا على حساب النهايه شحال خرجت لنا، على حساب النتيجه. تبع معايا مزيان. تعطانا السؤال بالشكل التالي: ادرس قابليه الاشتقاق ثم اعطي تاويلا هندسيا للنتيجه. حنايا نعطيو الحل العام تقل لها اون ديستينغ لي كا. شوف معايا مزيان، بكل بساطه كتسمع ادرس قابليه الاشتقاق غتمشي تحسب لنا خويا الليميت عندما يؤول اكس ل ا ديال الداله اف دو اكس ناقص اف ديال ا على اكس ناقص ا. مزيان. انت خويا ملي كتحسب واحد الليميت شحال من نتيجه ممكنه كاع؟ هاد الليميت هذه اشنو بغات تخرج؟ راه ثلاثه ديال الحوايج اللي غتخرج ليا، يا اما غتعطيني هاد الليميت يا اما غتعطيني زيرو، يا اما هاد الليميت غتعطيني لانفيني، يا اما هاد ليميت غتعطيني عدد بي كيخالف زيرو. علاش سميتو بي؟ غير باش نميزو لك على هاد اللي عندك هنا.
راه الليميت ملي كتحسبها راه ما يمكن تعطيك الا 3 ديال الحويجات. اشنو هما هاد المسائل؟ يا اما زيرو، يعني انت حسبتي هاد الليميت، اشنو هما النتائج كاع الممكنه؟ 3 اللي كاينين، زيرو، لانفيني، او لا عدد كيخالف زيرو. انا غنوريك علاش هاد الزيرو هذا نورمالمون فيا ما نقول ان زيرو يمكن ندخلونا، ولكن خرجناه لان عنده تاويل هندسي مرتبط به. شوف معايا مزيان، ملي كتخرج لك زيرو يعني التاويل، يعني الاستنتاج الاول غتقول لنا ان اف قابله للاشتقاق، سيدير لا فونكسيون اف ديريفابل. علاش؟ زيرو فيني. لانفيني غتقول لنا اف غير قابله للاشتقاق، سيدير لا فونكسيون اف ني با ديريفابل. علاش؟ كار لا ليميت تاع الى انفيني. ملي كتجي لبي بعدد 3 ناقص 1 جذر 2 ما سوقيش انا، المهم ان اف بما انه عدد فيني اف قابله للاشتقاق. تخي بيان، هادو 3 الاساسيين اللي دوينا عليهم حنا في الفيديوهات السابقه، ولكن دابا شنو الاساسي؟ التاويل الهندسي، الاستنتاج يا اخي. شوف معايا مزيان، الا حسبتي هاد الليميت وعطاتك زيرو، فالاستنتاج اخويا اولا التاويل الهندسي اشنو غادي يكون؟ بكل بساطه غتقول لنا ان سي دو اف يقبل مماس كيف داير؟ افقي. يقبل مماس افقي، c'est-à-dire que si de f admet une tangente horizontale. si de f admet une tangente horizontale يقبل si de f يقبل مماسا افقي. رد البال، درستي قابليه الاشتقاق، حسبتي هاد الليميت، عطاتك زيرو، اشنو غتقول لنا؟ عطاتك زيرو، اشنو غتقول؟ اف قابل للاشتقاق. ولكن الا قلنا لك اعطي تاويلا هندسي للنتيجه، هاد التاويل اللي غتقول، ما تزيد ما تنقص، هادشي اللي غتقول. سي دو اف يقبل مماس افقي واحد. زيد الحاله الثانيه، اف غير قابل للاشتقاق في الانفيني، ولكن كذلك هي عندها تاويل هندسي. شنو هو التاويل الهندسي؟ سي دو اف يقبل مماس كيف داير؟ الا كان هذا افقي، الا كنتي جيبك خاوي زيرو درهم، اكيد غتشوف في الارض اخويا، غتكون غاديه في الارض. اما الا كان جيبك عامر لانفيني اوتوماتيكمون عمودي، يعني غتمشي غادي وراسك الفوق عادتنا. مزيان. الحاله الثالثه، الا كان بي كيخالف زيرو، بكل بساطه في التاويل الهندسي اللي غادي تقول هو على الشكل التالي، ان سي دو اف يقبل مماس معامله الموجه هو بي. هادو 3 ديال التاويلات هندسيه. اشنو خاصك دير؟ بغيت نسمعها. خاصك تحفظهم، هادو خاصهم يتحفظوا. نعطيك قابليه الاشتقاق مع هاد التاويل الهندسي، غتحسب الليميت، غتخرج النتيجه ها الاستنتاجات الاولى، يعني اف قابل للاشتقاق او لا غير قابل للاشتقاق. ولكن التاويل الهندسي هما عباره عن مماسات، وكل حاله كترد ليها البال. كان زيرو هاد التاويل الهندسي، كان لانفيني هاد التاويل الهندسي، كان كيعطيك عدد كيخالف زيرو هاد التاويل الهندسي. هادو خاصهم يتحفظوا. حنا فهمناهم وحنا شرحناهم. كي غندير تنعقل عليهم انا نهار الفرض ونهار الامتحان الوطني، خاصني ضروري نكون حافظهم وضابطهم مزيان. احنا غادي نشوفوا واحد المساله مهمه بزاف. غتقول لي استاذ فوالا حنا استنتجنا، اشنو علاقه هذا الشيء بالمنحنى ديالنا؟ يعني هادو مماسات، وملي كنقول انه مماس يعني عباره عن مستقيم، وانا غادي نهار الامتحان الوطني وغندير نهار الفرض، يعني هذوك المماسات باش انني نرسم المنحنى صحيح. استاذ قلتي لينا خاصني نقلب على المماسات، بمعنى استاذ ماشي خاصني نقلب عليهم هنا وصافي نكتبهم هنا ونزقا، لا، راه خاصك الا لقيتيهم راه تاويل هندسي عنده علاقه بالمنحنى، يعني ها انت استنتجتي. ولكن هاد المماس اخويا خاصك نشوفوا انا في الرسم. يعني السؤال الاخراني اللي غنقول لك فيه انشئ سي دو اف، يعني تخاصي لا كورب، خاصني نشوف هذوك المماسات. غتقول لي استاذ كي غندير نرسمهم؟ وبالتالي هو الجزء الثاني ديال هذا الفيديو هذا غنشوفوا مزيان كيفاش اننا نتعاملوا مع هاد المماسات، اولا كيفاش غنرسموهم، اولا شنو هي الطريقه اللي كتمكنني باش انا نرسم هاد المماسات نهار الامتحان. اذا وليدات من بعد ما شفنا مساله التاويل الهندسي، كيف ما قلت لكم اننا كيفاش غنرسموا هذه المماسات. فوالا ها هما عندي، ها هما التاويلات الهندسي استنتجوهم. اذا بما انهم تاويل هندسي عندهم علاقه بالمنحنى، يعني انا لو ملي كنرسم المنحنى خاصني قبل ما نرسم المنحنى خاصني ضروري نبين ليه هذوك المماسات في ورقه التحريف في المنحنى. دونك ملي كتقول كلمه مماس هو عباره عن مستقيم. المماس هو عباره عن مستقيم. كيفاش كنرسموا المستقيم؟ غتقول لي استاذ في دماغك دابا غتقول في دماغك نحتاج نقطتين. ولكن امتى كتحتاج النقطتين؟ راه كتحتاج نقطتين حتى كتكون عندك واحد المعادله ديال المستقيم، كتكون عندك ليكواسيون ديال لا دغوات، وانت دابا لحد الان باقي ما عندكش المعادله ديال المماس. اذا هي المساله المهمه اللي غندويو عليها سكون ابل ليكواسيون دو لا طونجونت، يعني معادله المماس. انا محتاج بزاف هذه المعادله هذه، علاش؟ هي اللي كتمكنني اولا كتعاونني باش انني نرسم. معادله المماس كتمكنني باش انني نرسم. كتلاحظ معايا انه الا كانت النتيجه كتساوي زيرو، المماس افقي كتكون سهله. احنا غنجيو ان شاء الله نخدموا تمارين تطبيقيه او في لي لايف في الانستغرام، ضروري غتشوف هذه المساله بسيطه.
مماس عمودي ساهل كيبقى عندي مماس معامله الموجه. دونك انا مماس معامله الموجه ضروري خاصني معادله ما يحيدهاش طبعا. شنو هي معادله المماس؟ بيان سكون ابل ليكواسيون دو لا طونجونت هي على الشكل التالي y تساوي بغيتي ترسم المماس خاصك هاد المعادله سالينا اف بريم ديال ا معادله المماس في النقطه ا كتساوي y كتساوي اف بريم ديال ا عامل لي x ناقص ا بلس اف ديال ا. اف بريم ديال ا هو العدد المشتق في ا c'est-à-dire le nombre dérivé en a x moins a كتبقى x ناقص هذاك العدد اللي سولك عليه في التمرين f ديال a ليماج ديال a c'est-à-dire صورة a كلشي عندك العدد المشتق راك حسبتيه راك خرج لك ملي حسبتي لا ليميت راه خرج لك العدد المشتق عامل لي x ناقص a زائد f ديال a يعني الصوره ديال ا اللي سولك عليه في التمرين قال لك ادرس قابله الاشتقاق في واحد هي اف بريم ديال واحد عامل لي x ناقص واحد زائد اف ديال واحد. قال لك ادرس قابله الاشتقاق في ناقص 3 اف بريم ديال ناقص 3 عامل لي x ناقص مع ناقص زائد x زائد 3 زائد اف ديال ناقص 3. يعني مسائل هي في غايه البساطه. لذلك بغيت تشوفوا مساله مهمه فيما يتعلق بالتاويلات الهندسيه غادي كذلك غتجي واحد الوقيته ان شاء الله لان نخدموا فيديوهات يعني غادي يكون فيهم غندرسوا قابله الاشتقاق ونشوفوا التاويل الهندسي متفقين وليدات. دونك خليتكم فيديو مهم بزاف خاصكم تعقلوا عليه لان قابله الاشتقاق هما جزء ومع التاويل الهندسي جزءان لا يتجزئان. يعني فيما تشوف قابله الاشتقاق دير في بالك غيكون شي نقدر نشوف السؤال ان فوندوس قابله الاشتقاق خاصني انا نفهم في دماغي باللي كاين تاويل هندسي سواء قالها لي سواء ما قالهاش لي. دونك وليدات وصلنا لنهايه هذا الفيديو كنتمنى الى عجبكم انكم تبارطاجيو مع اصحابكم خليو كومونتير وما تنساوش وصلنا لنهايه الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله.